وانت صغيرة كم كان عمرك؟ الغريب انه اللهجة السورية تقول انك خرجتي من سوريا امبارح. لو مثل ما زعمتي دخلتي كندا من صغرك لكان في ثقل بلسانك. مرحبا، كيفكم؟ Yeah, I think بيقولوا كيفكم. كيفكم؟ شو أخباركم؟ شو عاملين؟ معلش sorry، أنا العربي عندي شوي ضعيف، بس شوي ضعيف. إنه أستاذ أبو مدري شو حكيم، المهم هيك بدك يعني احكي هيك؟ ما فهمت يعني. عزيزي، يعني حتى ابني اللي خلق وربي هون عربيته تماما مثل عربيتي، يعني نفس الشي. استنى لحتى اثبت لك. او بالمناسبة، انا حاطة هذا الفلتر لانه انا حاسستك انك انت تماما بتشبه هذا الفلتر. عزيزي، راسك مربع مدري مستطيل. دقيقة. نعم. وين كنت؟ حمام. كنت بالحمام؟ Wow، كيفك حبيبي؟ You filming a video. كيفك؟ شو على تيك توك؟ لك احكي كيفك؟ الحمد لله، شلونك انت تيك توك؟ الحمد لله تمام. شو اخبارك؟ لا لا. قول bye. لا. سلم على العالم، قول لهم bye. Bye. شو بيقولوا مثلا بالعربي bye؟ السلام عليكم. الله معكم. ان شاء الله. ان شاء الله. شو بيقولوا، الله معكم ولا شاكو شو؟ معكم. لا مو شاكو ماكو، هي عراقي. ضايع مسكين بين اللهجة. بتعرف شو بيقولوا كمان؟ مع السلامة. مع السلامة. لو بيقولوا كمان الله مع دواليبك، بتعرفها هي؟ Where is it? احكي لنا شلون تعلمت العربي. استنى، هلا هلا يلا احكي لنا بس شلون تعلمت العربي. انتي. ما بتحكي مع رفقاتك عربي؟ No. ابدا؟ No. Wow، ليش؟ ما بعرف. Weird. رفقاتك مو عرب؟ Yeah، شوي منهم. شو؟ شوي منهم عربية. شوي منهم عرب؟ Wow. يعني هلا شو نعمل مثلا؟ يعني كوني انا مثلا صار لي زمان برا، لازم احكي عربي مكسر، ولادي لازم ما يعرفوا يحكوا عربي. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، معلي فكر مرتين قبل ما تترك تعاليق سخيفة. والله ما خرج يعني تقول الخلقة ها.